سلام، اهلا وسهلا، مساء الخير عليكم، على سلامتكم ومرحبا بكم. خاوتي خياتي، شوفوا préparيت لكم ووجدت لكم وحضرت لكم انا عماه بكل حب واحد المفاجاة، اكو رايحين تفرحوا بزاف بها. نحطها لكم ان شاء الله في الانستغرام ونحطها لكم ليلة العيد ان شاء الله باذن الله، مباشرة مور المغرب، bien sûr عرفات نكونوا صايمين ونفطروا بالصحة والهنا، ونحطها لكم مور المغرب تسهروا بها، وعلى بالي رايحين تفرحوا فيها. شوفوا، قلت لكم ملي دخلت المواقع jamais درتها، كاين بزاف اللي داروها ولو مرة واحده. انا هذا وين كتب المكتوب، كل حاجة بوقتها وكل حاجة bien sûr في وقتها تكون مليحه. اني بديت لكم بهذه المفاجاة باش نشوقكم، واللي مازال ما bien sûr ما abonnاتش في الانستغرام تاعي، دوك نحطوه لهنا، تروح bien sûr لازم t'abonner باش تلحق لها la vidéo وتشوفها وتبرد جنونها، تبرد جنونها فيها. قلت لكم المفاجاة هذه راح تفرحكم بزاف وتنحيكم على قلبكم وعلى خاطركم. donc ما حاش نديرها هنا في اليوتيوب، هنا قلت لكم برك عليها باش تروحوا تسناوها في الانستغرام. قلت لكم ليلة العيد باذن الله نفوتوا ان شاء الله بالصحة والهنا ومباشرة مور المغرب. وشوفوا اللي راهم شاطرين وحنونين وبنونين يلقاوها وهي طايره. قلت لكم عفسه بزاف les influenceurs داروها ولو مرة واحده، انا jamais درتها، كنت حابة نديرها هذه مده، وهذا وين كتب المكتوب. قولوا لي اللي قافزه فيكم وشاطره فيكم وعرفت وشنو هي هذيك الحاجة تحطها لي هنا في التعليقات، ورايحه تربح deux accès. bien sûr نخيرها ان شاء الله تطيح في القرعه، نخيرها تربح deux accès في اي piscine حبتها هنا في العاصمه، في سكيكدا، في قسنطينه، في وهران، في رشقون، في عين تيموشنت، la piscine اللي راهي حابة تربح فيها deux accès tout compris، بالفطور، بالقهوه، ب les activités، بكل حاجه. خمو شنو هي الحاجة اللي انا ملي دخلت المواقع jamais درتها. اتفكروا، سهلة مهله، وقلت لكم راح تفرحوا بها وتبردوا جنونكم فيها. la vidéo تاع اليوم شوفوا متنوعة وحنونة وبنونة وشوية من كل حاجة. على بالي بديتو تخمو، ما قعدش بزاف يا ربي يومين. خمو قلت لكم وحطوا لي في التعليقات تاع هاد la vidéo. وقلت لكم اللي ما راهيش m'abonnée الانستغرام تروح، نحط لكم هنا يخرج لكم على كل حال الانستغرام ديالي، وروحوا parce que تما اللي حنحط المفاجاة تشوفوها. و bien sûr ما نزيد لكمش كتر، على بالي كاين بزاف اللي لقاوها، نتوما قافزين وحنونين وبنونين. الحاصل والفايده كيما قلت لكم la vidéo تاع اليوم متنوعه. هنا رانا في القصبه. شوفوا البارح كانت عندي واحد la formation في Alger كيما la Grande Poste، ومشيت à pied، شحال عندي ما مشيتش à pied، تيك الفرحه. هنا كنا في القصبه، دوك تشوفوا علاش رحنا القصبه. يبدي مشينا هكذا، عباكم تفكرت ال marché تاع جراح، مشينا هكذا، الله الله شحال شابه القصبة والحالة تاع زمان والريحه تاع ال marché والريحه تاع الفاكهة والريحه الخضرة. شوفوا رحت ناكل bien sûr الكبده عند كريم، راحوا كاع الناس غير انا اللي ما رحت. قلت كيفاش ما جاياش، لازم نروح. et bien sûr comme حنا ما نعرفوش الطريق بحرنا، عاودنا ولينا شوية marche arrière. الحاصل الله يبارك رحنا، كنا يعني ماشي وقت الفطور وهكذاك، وكان كاين غاشي، كانت كاينه rapidité الله يبارك كيما راكم تشوفوا فيه طيب au fur et à mesure، يعني ماشي طيب quantité. انا حكاو لي عليه بزاف وكنت حابة نروح ليه parce que لازم كيفاش ندير محتوى سياحي فندقي restauration ما نروحش ليه، لازم نروح نشوف نزور ونصور. وشنو problème كان تاع stationnement، محبش نمشي بزاف، mais هاد المرة قلت لكم décidé. الساندويتش حنون وبنون وجديد وحمو بوعلام في اللعب، وكانت واحد الشتيوه حنونه خفيفة وماشي باردة، زادت عطات لنا واحد النكهة واحد الريحة، واش نحكي لكم شحال شابه الجزائر بزاف. ايوا الساندويتش تاني c'est normal. donc voilà كيما راكم تشوفوا درنا الزدمه، الزدمه اللي كنت لازم نديرها ça fait longtemps، وصدمت لهم كي العادة والعوايد داخل الكوزينه. كيما راكم تشوفوا راهي طيبة au fur et à mesure. الخبز هايل مختار بعناية الخبز، والله يبارك. ساندويتش يدير 40,000، يعني الا داك كان ب frites omelette راهو يدير 20,000. ال frites راه كان يدير 10,000 ولا يدير 12,000. ساندويتش الله يبارك هكذا، واش من les protéines، واش من الصحة، واش من الحديد، واش ب40,000، يعني يسوى دراهمو. الحاصل الفايدة كملنا ورحنا وخرجنا. شتيوه قلت لكم هايلة، شحال نحبها هكذا، وشحال حاله كي تمشي هكا تحت الشتيوه وهي تشمخ فيك، بصح ما تبردكش. قلت لكم جو نسمع برك. زدنا مشينا parce que obligé نمشيو يا stationnement الكروسه قاريناها بعيد، نهار تتحتم تتحتم. شوفوا ديك السلاطه، الله الله يا ودي، لي ما قداش هنا ما دار والو. شفتوا ديك السلاطه متنوعة. هنا رحنا شفنا واحد المطعم يقدم يعني اكل، شوفوا هو genre fast food، بصح الساندويتش تاعو فيه الحوت. واش نقول لكم، انا ما inspirانيش بزاف، parce que نقول لكم علاه، هو بنين mais كلشي friture مايونيز، تسمى انا برك فقط انايا جاني شغل ثقيل شوية مزيد شويه. حبذا لو كان زعما ينقص شوية les fritures، parce que la plupart تاع les sandwichs friture، يتسمى يرفدوا بزاف الزيت. l'essentiel هنا رحنا ضربنا دارة كيما كتشوفوا الاكواب كيفن. رحت باش ن confirmer لا رايحين يحلوا. bien sûr ما حبيتش نروح هذاك النهار parce que كان شوية تاع الريح، و malgré كل ما كان سخون، mais كي تخرجي تسمى الريح شويه. حتى هذا وين راهي عباكم السخانه راهي بقوه، تسمى لازم نضربوا له دارة هاد الايامات. شوفوا انا اذا كانت في يدي قهيوه ديال الحليب وبكرت، اعرفوا بلي affaire formation. رحت درت واحد la formation ما شاء الله عليها، وشوفوا les participants الله يبارك، النخبة النخبه. شحال نحب هكذا يعني ندير des formations. شوفوا دوكا كاين تاويل ماشي كيما زمان، بكري ما كانوش كاينين les formations. هاد العزيزة اللي كانت تهضر لي الله يبارك عليها، journaliste كبيرة ما شاء الله عليها. شوفوا الاجواء، صورت لكم شوية الاجواء. bien sûr كاين pause café، كاين الفطور كل يوم يتبدل. كانت عندنا 2 jours mais accéléré accéléré. وهذاك ال formateur واش نقول لكم، ما شاء الله عليه. دوك نحط لكم les stories على كل حال في انستغرام، ونحط لكم bien sûr les coordonnées تاعو هنايا في صندوق الوصف. هنا bien sûr درنا طعيمه الله الله بالجمعة bien sûr. شوفوا الجمعة يا رشته يا طعام، indiscutable. الدراري demandaو ماشي انا. من بعد درنا واش كتب ربي، الله الله، وجدنا الحالة وكفات ما شاء الله. وجات شوفوا جات عسيله، تعرفوا شنو عسيله؟ عسيله، الله يبارك، الله يجعلها مقبولة ان شاء الله. la vidéo تاع اليوم راهي خلاصت. خاوتي خياتي، ما تنساوش la surprise اللي قلت لكم نحطها لكم ان شاء الله في ليلة العيد. اللي مازال ما abonnانيش في الانستغرام يروح يدير اشتراك، ونتلاقاو ان شاء الله très prochainement. تهلاو لي في رواحتكم، تهلاو لي في عماتكم. ما بقى لي غنقول لكم ciao ciao l'équipe، ciao ciao، voilà.